بالنسبة اللي ذكرناهم، بالنسبة لوحيد حاليلوزيتش، عنده كل المقومات والمواصفات باش يزيد يعاود يرجع ويقود المنتخب، بحكم يعرف. احنا دوك ما بقاتش الشعب يحب ما يحبش، لا، اذا رجعنا هكذا والان الشعب انا نهضر عليه، ما نخبيش عليك، الشعب نهضر عليه بالك في les années 80، من نهار كثروا les réseaux هذوما و les pages ومنا، واش من الشعب؟ لا، اذا الناس تطبل الجهة اللي تحبها وعندها des intérêts، وراه l'intérêt تاع l'Algérie؟ لازم نديروا الجزائر فوق اي. قال انا خديت قرار، OK، انه c'est bon، لحقنا لواحد المستوى وين لازم نحبسوا. قال شكون اللي يجي، وال casting عنده دور كبير ما لازمش تغلط فيه. وهذه المرحلة راهي مرحلة انتقاليه، حتى وحيد حاليلوزيتش يقدر يقعد عام، عامين، ثلاثه، بحكم سنه، il est plus sage اليوم، عنده plus de maturité، يعرف العقلية تاع الجزائري. ووليد صادي سبق له انه تعامل معاه عده سنين في Coupe d'Afrique، Coupe du monde، donc يعرف les réflexes، يعرف les sensations تاعو، والعكس صحيح ثاني، même هو يعرف وليد صادي. انا نقول الناخب ولا الاتحاد يرافق المنتخب هذا من الجانب الفني باش يزيد يكسب نتائج كبيرة ونعاودوا نرجعوا للسكه من خلال النكسات اللي عشناها في عامين ونص. لهذا كنت كان نفكر دائما في الماضي، الحنين الى الماضي. مهم اللي يعرف الدار خير، هذا يعرف الدار. ومحل اعراب المدرب المحلي. شكون؟ محل. لا لا، انا حاليا انا نحبذ حاليا الانسان اللي concerne نحوسوا على l'intérêt تاع l'Algérie هكذا. آه طبعا. هذا pour le moment في la phase transitoire هذه y a pas mieux. تسمى c'est pas une phase transitoire شغل رانا رايحين نقمروا عليها، لا لا، هذا لا، هذا c'est une valeur sûre، c'est une valeur sûre. المدرب احنا قلنا اللي ما عندوش شخصية ما راهوش مدرب. لازم تكون اي مسؤول اللي ما عندوش شخصية وما يجوش افكاره ويكون يا ربما حتى وكان ضحية تاع افكاره معليش، بصح l'essentiel عنده des principes، des idées، اذا كان convaincu il doit les convaincre ولا il doit les faire passer aux autres. انا نقول حاليلوزيتش ما راحش يكون وحده، c'est sûr راح يكون un groupe de travail. اذا هو ثاني تحب اسمه، يقدر يكونوا des entraîneurs algériens معاه تاوعنا هنايا، يقدروا يتماشوا معاه، ولا اي كفاءة، انا ما نستغنيش كان هنا ولا اللي راهي في الخارج، لانه الجزائر للجميع. توصلوا message، قلت له الشعب الجزائري واقف معاك، وان شاء الله ما تقيس حتى حاجة باذن الله. الدولة الجزائرية واقفة وخدمت خدمتها. اليوم وجدت روحي من جهة ثانية، يعني بالماضي في بلاده تمرمد، حاس روحه غريب، تحقر في بلاده، وحنا على بالكم بلي ما نحبوش الحقره. واش راح نقول لكم؟ شوهوا له الصورة تاعو، سبوا له والديه، والشعب ما يعرفش الحقيقه، الشعب ما يعرفش الحقيقه. لذلك انا كمواطنه جزائرية بلما صوفيا لدي حقوق وعلي واجبات، كما نوصل له بلي الشعب الجزائري دائما واقف معاه، كما لازم aussi يوصل ال message تاعو باش يوصل للسلطات العليا وعلى راسها عبد المجيد تبون، ويوصل للرأي العام اللي هو يهمه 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 بزاف. كي نقول لكم من درك ما تزيد حتى حاجة تخرج على بالماضي، وما كان حتى واحد يزيد يكذب عليكم، وما كان حتى قنوات العار هذو تاع الزيك. وخاصة جيت نرد على الهداف كي شفتو كاتب أعطونا تحية العلم. Bon، تحية العلم الجزائري والفلسطيني، أولى القبلتين والثالث الحرمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. خاوتي، دوك نقول لكم الحقيقة علاه بالماضي ما حبش يسيني الاستقالة. بالماضي يسيني الاستقالة، مستعد أنه يسيني الاستقالة، ومستعد ما يديش فراك حمر صوردي كما يقولوا الناس بكري، لكن على شرط واحد. ونتحداك يا رئيس الفيدرالية إذا كنت تقدر تجاوبني وتقول العكس. سينيكم في حالة واحدة وما يديش فراك واحد باش يسكتوا هذوك الأبواق اللي راهم ينبحوا ويحوس على الدراهم ويشوهوا له في السمعة تاعو ويقولوا الوطنية تاعو داروه بلي خاين. سيني لك الاستقالة، أنا بالماضي سيني لك الاستقالة. نعم، تجي أنت رئيس الفيدرالية، رئيس الفاف، تقعد معايا في الطابلة وتقول لي بهذه الكلمة اللي أنا والناس اللي راك تقول تعرفوك، راهي الورقة تاعك طاحت، تعرفوك خلاص ما يسحقوش. تقول لي بشرط واحد، انك تقول لهذا المسؤولين اللي قال لك الورقة تاعو طاحت خلاص ما يسحقوش، وتقول للراي العام اللي راك تغلط. تغلط فيه باللي بالماضي يحوس على الدراهم. قول لهم حاجة واحدة ودوك نصفيوها. تقول لهم باللي وعلاش la veille تاع الماتش في l'entraînement قلتها لكم تاع موريتانيا، قلت لهم بهذه الكلمه، les joueurs تاوعهم، قلت لهم باللي les joueurs تاع الفريق الوطني، تعطي لهم ال moral باللي هذا مدرب ما يصلحش و même تكاليفيو يروح ما يقعدش، سيقال. تربحوا ولا تخسروا، تكاليفيو ما تكاليفيوش، تدوا la Coupe d'Afrique، يروح. فتدوا la Coupe d'Afrique، façon de parler. C'est-à-dire قال لهم، شوف، قال هذه الكلمة باش ما نزيدش عليه، قال لهم باللي هذا المدرب غير صالح وتكاليفي ولا لا لا رايح. اجت مليحه، غير صالح رايح، فهمتوا؟ هذه قال لك لازم تقولها لي قدام اللي راك تقول عليهم من الفوق، اللي قالوا لك جات من الفوق، وتقولها لي قدام الراي العام وخلي الشعب يحكم، وانا نسيني لك sur place الاستقالة تاعي وما نديش دور واحد، فهمتوا؟ بالماضي راح قطر او قال لك لقد قبل استقالتي لكن لم يمضي. يبقى هذا هو الشرط الوحيد تاعو. وهذا نداء للدولة الجزائريه، والدولة الجزائرية على بالها دركا راه على بالها الدولة الجزائريه. السيد راح يشوف مرته وولادو. انتم الكلاب تاع سيدي موسى اللي راكم تقولوا باللي دا حوايجو، وهذاك الفيناك هو والدو، حوايجو راه في ال chambre تاعو، وواحد ما يقدر يقيسهم له parce que راه مصور كلش. شكون مين اللي عندكم؟ وانت الانسان اللي راك في سيدي موسى وتدي في الاخبار لهذاك الكلب تاع فيناك اورو فيناك اللي هو حرض عليه الناس، وراكم شفتوا حكموا ال VAR، président تاع la FAF، الصورة تاعو راهي تدور مع هذاك اللي داير بولي صفر اللي كان يحرش فيه. روحوا تسبوا بالماضي وقولوا dégage. هذيك هي الدولة تستكلف، ما انا ما نقول لك والو، فهمتوا؟ السيد راح يطلع على مرته وولادو، ونهار اللي يعيطوا له يقولوا له نعم تقبل هذا الشرط ايها ال président، ما كان لا تهفوا وعيط له خوتو كان يستنى فيها. والله ما دار له حساب، والله ما على بالو به. عيط له، بعث له message، ما كالكولاش كامل.